السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ ياك لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال دائما، ومرحبا بكم في قناة وصفات ام مريم. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد الوصفة كتجي هائلة للشعر بمناسبة عيد الاضحى. ان شاء الله نشارك معكم واحد الوصفة غزاله للشعر، كتخلي الشعر ناعم وكتخليه ملس، يعني واحد اللمعة كتكون فيه صحية وزوينه. نتمنى ان الاعجاب ديالكم. من هذا المنبر كنقول لكم عواشركم مباركة، الله يدخل عليكم العيد بالخير وبالصحه وبالسلامه وباش ما تمنيتو يا رب. بالنسبة للوصفه يا البنات، هي وصفه طبيعية. كاين هنا الورد بلدي، وهنا كاين الريحان، وهنا كاين الخزامه، وهنا كاين السدر، وهنا الورد كما كتشوفوا، هنا الزاز، وهنا ازير، وهنا بابونج، وهذا السنبل. وبالنسبة هنا عندي القرنفل، وعندي الحرمل، وهنا زريعه البصله وحبه الراس كما كتشوفوا. وبالنسبة للزيوت اللي غندير، غنستعمل معكم واحد الزيت اللي رقدت فيها الثومه يعني مده شهر، والقرنفل، يعني درت حبيبات ديال الصانوج كما كتشوفوا. وغنستعمل هنا زيت الخروع كما كتشوفوا. هذا هي الوصفة الطبيعية اللي غنشارك معكم ان شاء الله. وندي الماء، يعني الماء دافي باش نخلطو. نتمنى من الاعجاب ديالكم. وهنا عندي الحبوب ديال البابونج.